نحن مواطني قرية البادوبة البير تمت إزالتنا إزالة عشوائية، وتضررنا من المسؤولين ومن جهات الاختصاص. نحن عندنا اتفاقية 2015 تم على ضوءها تحديد القرية، وبعدها كتب المعتمد لوالي الخرطوم انه ازال كل التعديات في 2017، زال كل التعديات. احنا قاعدين العمارة دي من 2004، العمارة دي من 2004 عندها ورق محلية هذا، وعندنا مستندات رسوم أورنية 15 من 2005، عندنا حيازات هذه من 2003. يعني احنا ما برا كما قال المدير التنفيذي، احنا ما برا حد الاتفاقية هذيك. يعني احنا نعاين هناك ذاك حد الاتفاقية اللي وقفوا عليها 2005 وكان عليها ضوء الشيخ مدني، والمعتمد ذاته اللي جا كسرنا كان واقف على حدود الاتفاقية. احنا ما دايرين اي حاجة ولا دايرين كلام كثير، احنا دايرين السيد والي ولاية الخرطوم يجي يجيب على الكلام ده. نحن مظلومين ادينا حقنا، احنا ما مظلومين ما دايرين منه شيء، اصلا ما دايرين بس الوالي يجي يجيب على الكلام ده. نحن ناس هذين متضررين، اولادنا في الشمس وشفعنا في الشمس، وبيوتنا اتكسرت كلها مبنيه بمسلح. يعني هذه عمارات فجاه دخلوا لنا بجاي، بعد انتهوا من الازاله اللي صب زيلوها دخلوا لنا بجاي. ذيك منطقه النزاع وما عندنا علاقه، عندنا كهرباء وعندنا مويه، والخدمات دي جات على ضوء الاتفاقيه. لو ما الاتفاقيه ما جات الخدمات دي. اتفاقيه على راس الوالي والي عبد الرحيم محمد حسين ومحمد الشيخ مدني، وهذه كلهم موقعين فيها، ما بنقول كلام سهل. والسندات عندنا اتفاقيه وتمت الازاله بغادي، ده كله تابع لمنطقه البادوبه البير. يزيلوها لمنو؟ داري يدوا منو؟ احنا ما انزلونا ذاته، عندنا دخلونا من هناك، احنا العين نتفرج في ذيك اللي بيزيلوها، جو دخلونا بيجاي. نحن ناشد الوالي يجي يقف، ما دايرين اي حاجه، بقى ما عندنا حق، ما دايرين حاجه، عندنا حق يصف لنا حقنا، بس يجي يقف في الحدود هذه. نحن والله جاتنا ازاله لا نعلم لا ندرى ولا سمعنا. الازاله دي جاتنا زي الساعه 8:30 صباحا، وما عارفين اي حاجه، ما عارفين اي شيء، ولا جاتنا يعني ازاله ولا انذار، ورجع قالوا لك كتبوا لك على البيت، ولا قالوا حاجه ولا سمعنا شيء. الازاله دي جات يعني العربات الجات دي اقل شيء 85 عربيه، والبيوت ما تفوت لها 60 بيت الدارين يزولوها، 85 عربيه. يعني شيء ذاته معرب، يعني الاطفال ذاتهم يعني بقوا الواحد تشيل الشافعي من يدك. العربات دي رجعت صفقه دي شالت المحل الازاله القديم ده، الكل مره جايين يزولوا. يعني الكهرباء دي زمان ما محصلينها، نحن مطمئنين لانه داخل الكهرباء بيشيلوا الحته اللي ما فيها كهرباء. يعني بعد ذاك بعد ما انتهوا من الحته اللي ما فيها كهرباء دي خلاص اطمئنينا، قلنا ما في حاجه. الناس اللي عقبونا بورا، يعني جونا من ورا ما عارفين اي حاجه، مسكوها من ورا هناك. البيوت المسلحه دي كلها رموها. الناس دي جات كسرتنا ليه؟ تزلنا نحن من محلنا ليه؟ تمام؟ اذا هم عندهم حق يجوا يتفاهموا معانا، يا جماعه الحق ده حقنا، انتوا اطلعوا لنا، احنا لو ما طلعنا نحن غلطانين، يدونا انذارات، احنا ما طلعنا احنا غلطانين. احنا نمشي جامعاتنا نجي نلقى بيوتنا اتكسرت، حاجاتنا برا، جزء من حاجاتنا اتكسرت تحت البنى. دي ما حاجه طبيعيه وما حاجه طرد زول اساسا. الناس دي هي وين؟ وبعدين احنا دي المره الثالثه نحن نتكسر. المره الاولى قالوا التكسير دي غلط، المره الثانيه قاموا قالوا حقوق ما حقتكم. قلنا خلاص تمام، قال لنا اشتروا في محل الكهرباء، اشترينا في محل الكهرباء، جينا حتى في محل الكهرباء هذه نحن تكسرنا. والكهرباء ما يبقطع القطع عام من الحله، قطعوها من العمدان. جو ازالونا وقالوا لنا انتم معتدين، نحن ورقنا الحمد لله كله سليم، مشينا بحل ما مشينا بيقولوا لنا لا ما عندكم حق. قدر ما نسال الناس جو ينفذوا الكلام ده قالوا لنا ما عندكم حق. كيف ما عندنا حق؟ نحن وصلوا لنا الكهرباء بالجمره الخبيثه، دفعنا شهاده البحث، اي رسوم علينا واجبه قبل الحكومه عملناه، بقينا حس الان مشردين. لا يا هو قاعدين في العراء، ما عارفين لنا مسؤول يحل لنا مشكلتنا. كل الاسر دي حسي قاعده في الرواكب، ما في اي انسان يستجيب لنا ولا يستجيب لاي يعني نداء لنا. انا ارمله واخواتي ديل كلهم، في هنا المسكينه وفي هنا شغاله في الشاهي وفي لا يملكن اي شيء. لقطنا القروش دي بالقرش والتعريفه
وبالملين كويس، وجينا بنينا بيوتنا دي عشان تأوينا من الحر ومن الجوع ومن العطش. بناكل سخين وعدس، نشرب مويه سخنه. في النهايه ياهو انا اخذت قرض من البنك من الحكومه، وجات يهودا كسرته والحمد لله رب العالمين. ما هسه حاليا قاعدين في الحر، نتضارب بثيابنا، نتضارب بخلقاننا، وقاعدين دايرين حل سريع وجذري وبدون اذى. معتمد محلية كرري الآن الصادق محمد الحسن، فإذا به تفاجأنا الخميس المضى أنه دمر أكثر من 100 منزل، أكثر من 100 عربية بها شرطة، بها أمن، بها جيش، لكي يقاوم هذا المواطن الضعيف المسكين المغلوب على أمره. ومعه مهندسين طلعوا إلى هذه الأعمدة فقطعوا منها هذه السلوك، وهذه المبالغ تقدر بمليارات الجنيهات، وهي على أقساط على المواطن. من أين يأتي بهذا القصد هذا المواطن؟ دمر منزله ودمر مأواه وكل شيء ما يملك ضاع، عليه حقوق، من أين يدفعه؟ فنحن نوجه شكوانا إلى الله عز وجل أولا، ثم إلى السيد رئيس الجمهورية عمر حسن أحمد البشير بتعويضنا لأراضينا اللي سلبت، وبتعويضنا لمنازلنا التي تهدمت، وبتعويضنا لممتلكاتنا التي أضاعت. أنا عشان أطلع قرض من البنك مشيت لرئيس اللجنة الشعبية، طلع لي خطاب كويس، ختم لي فوقه، مشيت وديته المحلية كويس، مضت لي فوق وختمت لي فوق، وديته البنك حتى أنا طلعت قرض من البنك كويس. المرة الأولى بنيت بيها على البيت اللي هو ده اللي كسر قدام كنا كويس، والكهرباء كذلك بنفس الطريقة، طلعنا كهرباء ومشينا التمويل الأصغر وكسروا البيوت اللي هي قدام كنا كويس. وهسه يعني احنا بقينا زي ما يقولوا كهرباء ومويه وبلا مأوى ولا مسكن، والمويه قطعوها والكهرباء زادت بقت نافشه كويس، وبقينا ما لاقيين ما عارفين نمشي لاي حته. حتى نحن مشينا للمعتمد كويس، قال يا جماعه الشارع دي انا جات بفوق لي كويس، والسيد الوالي برضه قال يا اخي الشارع دي انا جات بفوق لي كويس. فاحنا ذاتي بقينا محتارين ذاته نمشي لمنه، اذا كان المعتمد والوالي بيقول زي ده نحن نمشي لمنه يعني، هو فوق لي وجات من وين ذاته، احنا دايرين نعرف الحته جات منا دي. حتى ناس مكتب الاراضي ذاته قالوا نحن يا اخي الشارع دي جات بفوق لينا، جات من وين وابعاد شنو، وايش معنى الزول الفوق ده، يعني يجي يقصد الشريحه دي بالذات ليه؟ المشكله وين؟ يعني مشكلة كبيرة جدا الآن يواجهها أهالي منطقة أو قرية البادوبة في محلية كرري. يعني التساؤل أولا، كيف تكون هنالك إزالة فجائية من غير أن يكون هنالك إخطار لأهالي المنطقة؟ يعني المواطنين أو مواطنون تلك المنطقة تحدثوا على أنه لم يأتي أي إنذار للمواطنين لأهالي المنطقة أنه سيكون هنالك إزالة أو حتى إبداء أسباب لإزالة تلك المنطقة. يعني المواطنين يتساءلوا على الأسباب لماذا لم، وحتى الحديث كان أنه هذه الإزالة في تلك المناطق لم تكن هي لأول مرة. فالتساؤل أنه يعني كيف تجي تقتحم منطقة وتزيل مباني تأوي أسر وبها أطفال وبها نساء من غير أن يكون هنالك إخطار لأهالي تلك المنطقة؟ يعني بغض النظر عن أنه كيف تزيل وما هي أسباب الإزالة، ولكن قررت أن تزيل، كيف لا يكون هنالك إخطار؟ يعني شيء غريب جدا، نساء وأطفال، مدارس، جامعات، ممكن نساء حوامل، نساء مرضى، يعني شيء غريب جدا أنه يكون هنالك إنذار والساعة 8:30 صباحا تأتي جرارات لإزالة تلك المنطقة من دون أي سابق إنذار. شيء مؤسف بصراحة والله العظيم. يعني استمعناه حديث لأهالي تلك المنطقة. أيضا الحديث كان أن هنالك اتفاقيات سابقة كان فيها السيد والي ولاية الخرطوم السابق عبد الرحيم محمد حسين وأيضا الأستاذ محمد الشيخ مدني، اتفاقيات موقعة لأهالي تلك المنطقة. الآن جاءت بصورة فجائية آليات للإزالة دون إبداء أي أسباب. يعني نحن الآن نتساءل كما المواطنون، من المسؤول من إصدار تلك الأوامر أو الحديث عن إزالة تلك المناطق بصورة فجائية وفي صباح أحد الأيام
يعني حتى شاهدنا في الصورة أنه البناء لم يكن بناء عشوائي، يعني بناء مسلح، بناء إسمنتي فيه عفش للأسر الموجودة هناك، يعني مع بساطة حالتهم. يعني نرجو الآن من الجهات المسؤولة أن تنظر لأهالي تلك المنطقة. الآن هم موجودين في العراء بأطفالهم بنسائهم، لا يجدوا ما يأويهم في تلك المنطقة من حر الشمس ولا من العطش ولا من البرد الذي يعني فصل الشتاء بدأ الآن. الآن نتساءل يعني ونبث الشكوى لله سبحانه وتعالى كما قال أحد المواطنين، وأيضا نرفع هذا الحديث للجهات المسؤولة بداية من السيد معتمد محلية كرري الأستاذ بلة يوسف الحالي، وعبره إلى السيد والي ولاية الخرطوم سعادة الفريق أول هاشم عثمان، ولما لا يصل أيضا هذا الحديث إلى السيد رئيس الجمهورية المشير عمر البشير للنظر لهذه المشكلات التي أو هذه المشكلة تحديدا التي يعاني منها أهالي تلك المنطقة. نتمنى أن نكون قد وفقنا في إيصال وصل صوتك لأهالي تلك المنطقة. أيضا لكل المتابعين يمكنكم أن توصلوا أصواتكم عبر برنامج حال البلد على الرقم الموضح أمامكم في الشاشة الآن، إذا كان واضح الآن في الشاشة رقم الواتساب، وأيضا أرقام الهواتف للتواصل مع برنامج حال البلد ووصل صوتك. ونتمنى أيضا أن نكون قد وفقنا في هذه الحلقة من برنامج حال البلد، والتي تحدثنا فيها عن العديد من الموضوعات. لا أنسى أيضا أن أشكر الأستاذة نون إبراهيم والتي ترجمت لكم هذه الحلقة من برنامج حال البلد إلى لغة الإشارة. نشكر لكم أيضا أنتم مشاهدين الكرام طيب المتابعة. وقبل أن نختم حال البلد ستتابعون بعد قليل اللقاء وفي حلقته الأخيرة الذي أجراه الأستاذ الطاهر حسن التوم مع الأستاذ المحامي أبو بكر عبد الرازق، وفي حوار اتسم بالفكر وبالسياسة. تابعوا صالون سوداني 24 بعد قليل، ونحن نستودعكم الله وتصبحون على ألف خير.